ضرب يضرب ضرب وضارب وضرب يضرب ضرب وضرب مضروب ضرب يضرب ضرب وضارب وضرب يضرب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضرب يضرب ضرب فهو ضارب وضرب وضرب يضرب وضرب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضرب وانت مضروب. خلي يا أخي، أنا قلق، غدا سيصل لي الأستاذ ويجري علي هذا التسريب لو ما حفظت الدرس. تمر من هنا فتسلم ومن ها هنا فتسلم، اتركني وحدي. ما حدث بهؤلاء؟ لماذا يتعاملون بسوء؟ ضرب زيد بكرا، ضرب فيل زيد زلهال، زيد حال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضرب فيل زيد حال. لا فاعل. كيف حالك يا أخي؟ تكثر الكلام يا أخي، أما ترني في حالة كئيبة إن لم أحفظ الدرس لجعلني المدرس مبرودا. دعني وشأني. لكن تعلم اللغة أيضا ضرورية. اللغة العربية ليست ضرورية كالصرف والنحو. اذهب الآن لأني أحفظ الدرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله ما شاء الله، أراك تحب اللغة العربية. نعم أخي، فإنها ضرورية ومهمة. ولكن طلاب يقولون ليست ضرورية كالصرف والنحو. أخطأوا في فكرتهم، فإن رئاسة الجامعة قررت حصتين مستقلتين للغة العربية. كيف يزول سوء التفاهم هذا؟ على الأساتذة أن يرغبوا الطلاب في تعلم اللغة العربية وفي تكلمها. ماذا يجب علينا أن نفعل؟ علينا أن نتحدث دائما باللغة العربية ونخبر أصدقائنا عن أهميتها فيلتفتون إليها. يعتذر إليك يا أخي، أنا قلت لك ذلك اليوم أن اللغة العربية ليست ضرورية. لما رأيت المنافسة الخطابية فشعرت ضرورتها وأهميتها. سأتكلم من اليوم باللغة العربية. إذن سيرتفع مستواك العلمي وتجد الالتحاق بالمعهد أيضا إن شاء الله. هذه فكرة طيبة لأني أشتاق إلى المعهد كثيرا. تعال نعزم أن نتحدث باللغة العربية فقط ونرغب الآخرين أيضا.